Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. Marhaba bikoum في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic كما العادة une vidéo فيها l'analyse des deux matchs de la Champions League, une analyse bien détaillée. J'espère أننا نكونوا عند حسن الظن ديالكم. قبل ما نبدا لا فيديو، قبل ما نبدا الاناليز بلوتو اليوم، حيت انا دابا هاد الوقيته اللي كندير فيها لا فيديو يلا سالاو لي ماتش ديال ماردي. بيان سور راكم شفتو ضربنا ان بيرفكت، لي دو ماتش دخل درو نوبات ديال باير ميونخ، دخلو كاع لي شوا اللي زدت عطات في باير ميونخ، سوا باير ميونخ مارك دو بيت او بلوس، باير ميونخ غان لو ماتش بي دو 5، و لو دوزيام ماتش اللي هو بارسا كونتر نابولي عطات البوت تيمشيو سكور، لي دو زيكيب مارك بوت دخل تشاو. دونك اون ا في ان بيرفكت، اون اي sur un 3 sur 3 في لا Champions League. mardi dernier جبنا ان بيرفكت، الاربع اللي فات تا هو جبنا ان بيرفكت، وعاوتاني اليوم ماردي جبنا ان بيرفكت. دونك ما كاين غير الرباح، ما كاين غير الرباح، كلشي كيربح، العاقة داخلة. بون كما قلت لكم اون غياليزي ان بيرفكت اليوم الثلاث. جيسبر انها عاوتاني الاربع القرايه اللي غندير، الاناليز اللي غندير، جيسبر انها تكون في بلاصتها، تكون في المحل ديالها، وانكم عاوتاني غادي تربحوا ان شاء الله. بيان سور ربحتو هو هذاك، ما ربحتوش سي سا الجو، لو جو فيه الربح والخساره. حنا ما كنعلموش الغيب، كنديرو اون اناليز، كنحاولوا نقراو لي ماتش، كنخدموا ليكسبيريونس ديالنا كيف ما قلت لكم البارح. كاين بزاف ديال لي بارامتر كنداو عليهم، لي ستاتيستيك. المهم كاين خدمه كبيره مور هاد الشي، باش عندنا ان طو دو ريوسيت لي ترو بيلفي، باش عندنا ان طو دو ريوسيت لي هربان بزاف، باش تقريبا كنجيبو 8 جوسكا 9 sur 10 في كل مره. و سورتو اوني ريغولي، ماشي كنربحو ماتش ولا ان تيكي اليوم وكنخسرو 10 لي تيكا موراه، نو. شي مرات كنربحو اليوم ولا غد ليه ولا غد ليه ولا في لا ميم سيمانه كنربحو 5 د المرات ولا 6 د المرات. المهم اوني ريغولي كونتريرمون او زوطر باريور ولا الناس الاخرين اللي عندهم دي جروب ولا عندهم دي باج. بيان سور ما كنهضرش على الدراري اللي تيوريكم غير لي تيكا ديالهم في اي بي، هادوك ما كنهضرش عليهم، كنهضر على الناس اللي كيجيريو دي جروب ولا شي حاجه اخرى، مي نو سون با ريغوليي. بيان سور كيلعبوا اللعب ديالهم، ديجا قلت لكم جو لو ريسبكت، انا عندي اللعب ديالي خدام بيه. الناس اللي غادي يقولوا ماشي ما لعب ما والو، ماشي لعب، خليونا نربحو وخلينا ليكم نتوما اللعب. لعبوا الاسطوس، لعبوا لي كوط ا 100، لعبوا لي كوط ا 200، خليناهم ليكم. حنا خليونا غير لي دوبل موند ميز، وخليونا غير نربحو الفلوس. حنا كنربحو الفلوس، اون انفيستي الفلوس، كندخلو الفلوس سالينا. دونك ندوزو لي ماتش ديال الميركودي. لي ماتش الميركودي كاين ليون كونتر جوفونتوس، وكاين ريال مدريد كونتر مانشستر سيتي. Deux matchs. Pour le premier, il n'est pas équilibré. Lyon, le niveau d'elle, il n'est pas top du top. Par contre, la Juventus, هاد العام مزيانة، واخا تا هما بداو شوية ماشي بحال العوام اللي فاتو، ولكن ترونكيل. بروميي دو شامبيون ايطاليان، دازو او كالم في لو جروب ديالهم لا تشامبيونز ليغ. دونك سي اون ايكيب اللي عندها ان افكتيف واعر. رونالدو بيان سور دوزيام سيزون ديالو هاد العام ما كاين تفرقع، شاك ماتش كيماركي. دابا يلي ويت و 9 ماتش تقريبا سوكسيسيف اللي كيماركي فيهم بيوت، يعني كل ماتش كيدخل كيتقب الشبكة، خونا ما كيزقلش حتى الشبكة. لا شارير سونترال يلا رجع، كاين لي من البليسور، دونك ils sont au complet. دونك كيف ما قلت ils sont au complet. الديفونس اللي au complet غالبا غيلعب كيليني وبونوتشي ولا
كيليني و وديليخت ولا بونوتشي وديليخت. بور لي زاريير نورمالمون الكساندرو تيتولير. يقد يلعب معاه دانيلو. الميليو راه باين عندهم لو شوا فيه، كاين رامسي بنتانكور ماتشويدي. و لا لين داتاك لوجيكمون رونالدو ويلعب معاه سيغمون ديبالا و كوادرادو جو بونس. المهم اون فاس اولمبيك ليوني من لاستار ديالهم مكايناش اللي هو ممفيس ديباي il est blessé. Un autre joueur important هو أديلايد، غين أديلايد تا هو بليسي مكاينش. دونك ديباي راك عارفينو هو اللي كان هاز الفرقة. سينون بور ليون il reste sur 3 matchs 2 victoires 1 match nul. كانوا خسروا كونتر البي اس جي 4-2. Pour la Juventus, تقريبا le même bilan sur ces 3 derniers matchs. 2 victoires, 1 match nul في la coupe. Mais sinon, les face à face, Juventus jamais خسرات contre Lyon. Ouais, jamais خسرات contre Lyon. لعبوا 5 matchs كانوا سالوهم soit يربحوا soit يخسروا. Les 2 derniers matchs كانوا في 2016 في الشامبيونز ليغ نيت. في ماتش الي كانت ربحت جوفونتوس ليون في بلادها ب1-0 وكانت تعادلات في ماتش روتور ب1-1. دونك حاجه اخرى، لا ماجوريتي دي ماتش ولا تقريبا كاملين كاع لي ماتش بين جوفونتوس و ليون كيساليو بموان 2.5 بوت. ليون ا دوميسيل ils sont نقولو فور en Ligue 1 bien sûr en France. mais la Juventus واخا à l'extérieur elle n'est pas très top du top ولكن غدا je les vois pas perdre هاد لو ماتش. غنشوفو تقريبا لو ميم سيناريو ديال بايرن اليوم كونتر تشيلسي. جوفونتوس ما غاديش تعطل ليون، غادي يربحو لوجيكمون غادي يربحو. و لو ميور برونوستيك بيان سور درو نو بيت. الناس اللي ما كيبغوش يريسكو بزاف بيان سور كنعطي دي برونوستيك ولا دي شوا الناس ديال لي بتيت ميز والناس ديال لي غروند ميز. فاش كنعطي درو نو بيت راه لوجيكمون كتبان ليا الريزولطا فينال جوفونتوس رابحة، ولكن جيم اسيوري حيت انا كنحط ميز صحيحة. مينيموم ديال لا ميز ديالنا راه هي $1000 راكم كتعرفوها. ما غنجيش نحط $1000 على دي برونوستيك اللي صعاب ولا فيهم لو ريسك. دونك جيساي دو مينيميزي لو ريسك و تنحاول ماكسيميزي لي بروفي ديالي. دونك درونو بيت ديال جوفونتوس ولوجيكمون جوفونتوس غتربح لو ماتش وغيكونوا موان 3.5 بوت لوجيكمون. دابا ندوزو دوزيام ماتش ديال ريال مدريد كونتر مانشستر سيتي. ان ماتش اونتر دو زيكيب لي نو سون با اون توب دو توب ديال لا فورم ديالهم. ريال مدريد غيست سور 2 ماتش سون فيكتوار، ماتش كونتر سيلتا فيغو و ماتش كونتر ليفانتي. مانشستر سيتي حتى هي هاد لا سيزون هادي ناقصة، ماشي هي مانشستر سيتي اللي تنعرفو ديال غوارديولا. سور لور 4 دانيير ماتش ربحو 2 وخسرو 2، خسرو كونتر توتنهام وخسرو كونتر مانشستر يونايتد. بدينا كنشوفوهم في الاخر في هاد 2 دانيير ماتش بداو كيرجعو شويه لو نيفو ديالهم، بداو كيرجعو لي بليسي. ستيرلينغ كاين، ليكيب تقريبا الي او كومبلي. بوغ لو ريال مدريد ما كاينش ايدن هازار، ما كاينش رودريغو، هادو هما لي جوار اللي ما غاديش يكونوا. ان ماتش تري ديفيسيل ا برونوستيكي. لوجيكمون لافونتاج عند لو ريال مدريد ا دوميسيل. ماتش يقد يكون مسدود ويقد يكون محلول. دونك لو سيناريو دو ماتش امبوسيبل نعرفوه من دابا. pour moi le meilleur pronostic comme j'ai dit le match il est difficile à pronostiquer actuellement. pour le moment مازال ما استقريتش على ان برونوستيك فيابل. مازال كتلعب ليا بين دوبل شانس ديال ريال مدريد اون بروميير مي طون. مازال كنشوف موان 3.5 بوت قد تا هو يدخل،
كاين ça dépend du scénario du match. كوا دوطخ كنفكر اوسي في الدوبل شونس العادي ديال ريال مدريد. جو سي با نورمالمون لا لوجيك ولا لاناليز هادشي اللي كتقول. بيان سور جو سوي مدريدان، جو سوي مدريدان يعني كنشجع ريال مدريد. تقد تكون شويه العاطفه كتلعب عليا في هاد البرونوستيك ديال لي دوبل شونس، ولكن سي فريمون تري لوجيك. Je les vois pas perdre à domicile, ou je les vois surtout pas perdre un troisième match successif, ou surtout un autre match retour في الاتحاد يعني اللي غيكون صعيب بزاف، وعندهم ان ماتش ديال كلاسيكو نهار الأحد كونتر البارسا. دونك زيدان نورمالمون يدخل يزير اللور و il est capable de le faire، يزير الميليو و il est capable de le faire. إلا حكم غير دي بروين راه نورمالمون السيتي غيشدها مزيان، حيت مانشستر سيتي لو سول جوور اللي اون توب فورم ديالو واللي تيقد يدير لا ديفيرونس هو كيفين دي بروين. دونك هادو هما لي تخوا شوا اللي عندي اكطويلمون. ولكن غدا خليوكم على بال، معايا في لي ستوري باش نعطيكم لو برونوستيك فينال فهاد لو ماتش هذا. هنا فهاد لا فيديو ما غاديش نحطو، ما غاديش كيف ما العاده كنحطهم لتحت، ما غاديش نحط ان برونوستيك على هاد لو ماتش. عطيتكم جوست لاناليز ديالو. غدا ساينو هاد لو برونوستيك اون ستوري ان شاء الله. كما العاده ما تنساوش تابوناو لنا في انستغرام بيان سور باش تشوفوا ليست لو برونوستيك اللي غادي نحط في هاد الماتش ديال الريال ومانشستر سيتي. ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب ديالنا. ما تنساوش ان ماكسيموم دو لايك. ما تنساوش بارتيسيبيو في لو كونكور ديال الميور فانتيسبستر ديالنا اون ليسون اون كومونتير احسن برونوستيك ديالكم، يعني اللي عنده شي برونوستيك زوين وفيابل يخليه اون كومونتير. الكونت فيسبوك ديالنا هو زيد، واللي بغا يدخل معنا لو جروب في اي بي يكونتاكتيني سور انستغرام اون ميساج بريفي. اللي ما جاوبتوش يكونتاكتيني فيا جيميل. لادريس ميل ديالنا هي factory.z@gmail.com، غتلقاوها في لا ديسكريبسيون. بغيتوش بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم بارطاجيوها، ça fera que nous motiver فاش تنشوفو لي فيو و لي لايك طالعين. ça nous motive, ça nous encourage encore plus. Je vous souhaite bon courage, bonne chance. Comme j'ai dit, اللي بغا يدخل معنا لو جروب في اي بي، بغا يستثمر فلوسو، بغا انفيستي في هاد لو دومين هذا، بغا يدخل فلوس، يدخل معنا يصيفط لنا ان ميساج. وفاش يكون لو ريكروتمون راه غادي نعلمكم ان شاء الله. بون كوراج، جيسبر اننا غادي نسمعوا الكلمه الشهيره ديالنا.